أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. लाइट वालों को इशू तो नहीं था वाला कोई इशू ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا والله على كل شيء قدير. ما شاء الله بارك الله. فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إلا تنصروه فقد نصره الله. فقد الذين كفروا
فأنزل الله سكينته عليه وأيده وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. وكلمة الله